السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مطبخ رجاء، كل يوم وصفة جديدة وسهلة وبسيطة. ما تنساوش ديروا اشتراك وضغطوا على زر الجرس باش هكا دائما يوصلكم الجديد من عند مطبخ رجاء. ما تبخلوش عليا بلايكات، بارطاجي مع صحابكم وحبابكم، وضروري تجربوا معكم هاد الطاجين ديال الحوت اللي كيجي لذيذ واكثر من رائع. حتى لو ما كانش عندك مع الطاجين ديال الحوت غادي يرجع يعجبك، وكيطيب اقل من 15 دقيقة. نبداو مباشرة في المقادير. عندنا tomates cerises، السمك، واحد البصله اللي مقطعه دوائر، وعندي كذلك حبه ديال المطيشه اللي مقطعه دوائر، واحد جوج حبات ديال البطاطا اللي مقطعين دوائر ومسلوقين نص طياب. والعطريه عندي قزبر يابس، معلقه صغيرة ديال الفلفل عكري، معلقه صغيرة ديال الابزار، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال السكنجبير، شوية ديال معدنوس وقزبر، وواحد جوج ديال الفصوص ديال الثوم، وواحد الفلفله اللي هي مقطعه دوائر للتزيين، وعندنا حارة، وواحد طرف ديال الحامض للتزيين الطاجين، وحتى tomates cerises اللي غادي نخليوها للتزيين. صافي غادي نمزجو العطريه والقزبر ومعدنوس الثومه، نعملو جوج معالق ديال الزيت كبار، وواحد نص حامضه معصره اختيارية. صافي ديروا واحد القبيصه ديال الملحة وحركوا الشرموله مزيان، ومن بعد ضيفوا عليها ديك البطاطا اللي سلقناها نص طياب. صافي غادي نحركوها حتى تدخل ديك الشرموله في البطاطا كاملة. وما تنساوش ديروا اشتراك وتضغطوا على زر الجرس باش هكا دائما يوصلكم الجديد من وصفات سهلة وبسيطة مع مطبخ رجاء. والى عجبتكم الوصفة ما تبخلوش عليا ب like وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. صافي من بعد ما كان عندي الطاجين فوق النار غادي نضيف شوية ديال الزيت، وغادي نحط مطيشه فوق منها بصله. صافي ومن بعد غادي نستف الخضرة ديالي كاملة في الطاجين. وهذا الطاجين هذا اكيد الا جربتوه غادي يعجبكم من اول تجربه ديالكم. كنتمنى تجربوه وتردوا عليا في التعليقات. صافي غادي نجيبو ديك الحوت هو غادي نشرملوه. وما تنساوش الطاجين خاصو يكون شاعل عليه النار وانتم كتستفوا الخضرة ديالكم، باش هكا ما كياخذ لكمش الوقت بزاف وكيطيب بسرعة، ما كياخذش الوقت تماما. صافي وهنايا درت شوية ديال الملحة والصحة والراحة. صافي وفي التزيين عملت الفلفله و tomates cerises، الحامض مصير، وواحد الحارة اختيارية. هذا الطاجين هذا دغيا كيطيب بسرعة، ما تنساوش تجربوه وتردوا عليا في التعليقات وقولوا لي كيف جاكم الطاجين. وما تنساوش ديروا اشتراك للقناة وضغطوا على زر الجرس باش هكا دائما يوصلكم الجديد مع عند مطبخ رجاء. وما تبخلوش عليا بلايكات وبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم الى عجبكم الفيديو. ودائما وصفات سهلة وبسيطة مع مطبخ رجاء.